سبیلنا رونق جدراننا ہوا عظمت قدوت رتبت عصوت حسنہ ربنا الہیت ظاہرت باطنہ شاہد الہ ثم دنا فتدلى ثم دنا فتدلى وكان قاب قوسين أو أدنى اللهم صل على سيدنا سيد ساداتنا سيد عباداتنا سيد إيماننا رونق جدراننا إيماننا رونق زماننا ومكاننا على محمد حمدا بمحمد حامدا بمحمد حميدا بمحمد حمودا بمحمد أحمد قبل محمد اللهم صل على محمد جلال محمد كمال محمد إقبال محمد أنوار محمد إجلال محمد صل على محمد لسان محمد وبيان محمد إعلان محمد ميدان محمد عنفوان محمد إتقان محمد وقرآن محمد ميدان محمد ميدان محمد اللهم صل على محمد أصل محمد بسم الله الرحمن الرحيم
وَإِذَا سَأَلَكَ